صوت النمر ينقف نقيف، صوت النمر ينقف، صوت النمر ينقف نقيف، وأحبار من صوت سرت والكلب رأبض على الخليف. نعم. جبنا قشف من القشيف، ومن الحمران جبنا 2000 وطيور من النوع الخفيف. بو بحر ما له شي وصيف، وهو دائما راسه يظهر ونجيت على الشردة خفيف. نعم. هل هذا يغرف غريف يا ابو عوض لك الخير ما بندير في الشقيف. أمن على العود الرهيف يصبح قاسم في المقرن بيت.